كوكو تو الموند، نصبح عليكم، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكم بخير بصحه جيده. دونك طولت عليكم شويه مي لا غالب. دونك نروحوا اليوم نديروا ان غولاي يجي بالشوكولا. دونك لا جينواز درتها بالميكسو. دونك سي اون اوتر ميثود ان شاء الله تعجبكم وما نطولش عليكم بزاف. ما قبل نروحوا نشوفوا طريقه التحضير، ولا اول مره تزوروا قناتي ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس. ومرحبا بكم ثاني في الجروب ديالي فيسبوك، لاباج انستغرام، تيك توك. فوالا، ودوكا نروحوا نبداو على بركه الله. دونك اولا في هذه الوصفه نحتاجو كريمه سائله تكون 30% او 35%، والشوكولا السوداء بريفيرونس. ولا عندكم تقدروا ديروا الشوكولا اللي تكون 60% كاكاو احسن. انا شريت هذه بالا باسكو تجي بزاف في الداخل، باسكو نديرو جوست ليا جو سوي با اوبليجي ندير الشوكولا مليحه مليح. اي ثانيك دي فوا ندير سي لا بليبار دو طون ندير ماكسون هذوك تاع 5000 تجي بنينه ايضا. دونك معليناش نروحوا هنا نزنوا 200 غرام تاع كريمه السائله، نروحوا نسخنوها على نار هادئه. اونتر طون نزنوا الشوكولا، نحتاجو 200 غرام ثانيك شوكولا سوداء. ولا حبيتو تخلطوا اونتر الشوكولا السوداء الشوكولا الحليب تقدروا باش ما تجيكمش بزاف مره. فوالا ابخي هنا الغست تاع لا كريم ليكيد اللي بقى لنا، بلا كريم ليكيد بقى لنا 200 غرام، نروحوا نطلعوها افيك ان باتور حتى تولي كوم اون شونتيي. نتوما تقدروا هنا فوزالي يوتيليزي لا شونتيي ولا حبيتو مي لا بلو. و ابخي دوكا نروحوا نخلطوا الشوكولا هذيك مع لا كريم ليكيد لا غاناش، نخلطوها الكريمه السائله، نخلطوها بالعقل. اون فا انكوربوري حتى تحصلوا على القوام اللي حبيتو. دونك اللي يحب اون ليجيرتي يقدر يحبس هنا، اللي يحب الشوكولا ديالو تجي شويه فرونسي يزيد. داكوغ. دونك كاينين بزاف اللي قالوا لي ما نحبوش لا كريم او بير، وثاني كاينين اللي قالوا لي ما نحبوش لا شونتيي. ابري حرت واش ندير لكم. دونك اون غاناش مونطي ولا اون كريم افيك كريم ليكيد ثاني كاينين يقولوا بزاف غاليه. الوغ جو فوا با يعني كيفاش اون بو ساتيسفير تو الموند. مو المهم انايا درت لكم الوصفه، نتوما ابخي تقدروا ديروا واش يعجبكم في الداخل، سي او شوا كل واحد واش يحب. de toute façon انا لا plupart du temps ندير لي بوش ديالي بلا كريم او بير، باسكو لا كريم او بير اشاك فوا تقعد تجي بنينه اكثر. بيان سور لازم جوست تعرفوا كيفاش ديروها. بيان سور هنا تقدروا تبدلوا كريمه السائله بلا شونتيي تقدروا. دونك المهم نروحوا دوكا نحضروا لا جينواز. دونك اليوم نديرو لا جينواز تاع الميكسو تاع مستحلى بالحلويات. واش نحتاجو 5 حبات تاع البيض، 125 غرام تاع السكر. دونك شاك بيضه درت له 25 غرام سكر، 25 غرام فرينه، شويه تاع لا فاني لا ليفور شيميك معرفه صغيره. و بور الفرينه دونك نحتاجو 125 غرام. دونك بيسك درت لها شوكو نديرو 100 غرام فرينه، 25 غرام كاكاو. بيان سور نتوما ولا ما عندكمش مستحلى بحلويات تقدروا ديروا عاديه، طلعوا البيض مع السكر ابخي ديروا الفرينه تجيكم ثاني مليحه. سي لا ميم شوز. دونك جوست انايا حبيت نديرها هكا بور شونجي وتشوفوا يعني كيفاش اون فا يوتيليزي هذا الميكسو مستحلى بالحلويات. دونك هنا عندي مستحلى بالحلويات نديرو هكاك مغرفه صغيره. ça dépend de la quantité de normalement 6 مغرف 6 حبات تاع البيض نديرو 50 غرام. ودوكا نروح نطلعو كلش افيك ان باتور، نطلعو حتى تولي كريمه. دوك تشوفوا كيفاش يكون القوام ديالها. دونك هذا الميكسو يستعملوه بزاف لي بولونجي لي باتيسيي تو. لا بليبار يقولوا بليك سي با بون بور لا سونتي، يعني مضر للصحه. ما على باليش اكزاكتومون. المهم توت فاصون كلش مضر بالصحه، لي كولورون اي تو. الحاجه اللي مليحه هي الخضر والفواكه على بالنا هذا. دونك لا اون برون توجور ان ريسك كي ناكلو حاجه ماشي ناتوريل سي سور. بيان سور اونتر طون ما تنساوش تشعلوا الفور ديالكم، تشعلوه نورمال تخليوه يسخن بالعقل. دونك راه يطلع طونيغي اون موس. دونك راكم تشوفوا لا ديفيرونس كي نديرو بلا الميكسو وكي نديرو بالميكسو.
دونك بيان سور ولا ما عندكمش تقدروا تستغنيو منه، يدير 25 في لابواط، يشد بزاف بزاف. صافي اون اني اللي كان عندي في الدار، دونك مازال ما خلاص. مليح يعني يكون عندكم في الدار باسكو توجور لي زانيفرسير كاينين لي زوكازيون، ان شاء الله ربي يكمل بالفرح. الوغ مليح لو كان تشريو اون بواط تخليوه في الدار، سي اون بون شوز، يعاونكم بزاف. دونك اون فايطالي هنا لازم يجي كاع كيف تقدروا ديروا بواش حبيتو. انايا عندي هذا، سينو نتوما تقدروا ديروه افيك اون كويير ولا كاش عفسه. دونك انا راهي طابت، جبتها درتها في الوسط، شعلت الفور على 180 درجه 170، داتني 9 دقائق. ابخي طفيت لها، شعلتها شويه من الفوق شويه برك، لازم تعسوا لا جنواز ديالكم، ما لازمش تجي كروستيون سينو ما تقدروش تروليوها. دونك طيب شويه برك ابخي سي بون. انا داتني 9 دقائق، نتوما تقدر تديكم اقل، باغ 7 ولا 6 دقائق. دونك هنا نروح نقطع لي كوطي هكا باش نكون اليز في الخدمه، باسكو هادو يجيو شويه كروستيون لي كوطي. بيان سور كاينين بزاف اللي يقولوا حنا ما نديروش الغوليتو، سي با اوبليجي ديروها ل 31 ديسمبر، يعني تقدروا ديروها افون ولا ابري لي زونسيال، تاكلوا حاجه حلوه، ماشي اوبليجي لي جور ميم تاع الريفيون. كاينين كيفات النوفالون، كاينين لا كل واحد لي ليبر، يعني كل واحد يدير واش يحب في حياته. ربي هو اللي يحاسب عباده. دونك هنا نديرو بابي كويسون الفوق. انا نسيت ما درتش سكر كلاص باش زعما ما يلصقش مع البابي كويسون، مي سينون سي با غراف يلصق شويه هكا، ليسونسيال ما يلصقش كاع هكا، شويه برك تخليوه شويه برك هكا يبرد، ابخي ديرو بابي كويسون وتروليو. اونتر طون انا وجدت لا كريم ديالي الافونس، انا نحب توجور نوجد لي كريم ديالي الافونس باش ما نخليش هذاك الرولي يقعد بزاف هكذاك. دونك هنا نروحو نديكوليو البابي كويسون. دونك هنا لصق شويه مي سي با غراف، سي با ميشون. دونك العفسه باش ما يلصقش ديروا السكر كلاص من الفوق، ولا ديروا ان طوفشون مويي ثاني يساعدكم. ودوكا نروح ندير لا كريم ديالي. ابري نتوما تقدروا ديروا في الداخل واش حبيتو. انايا جي في كونصا. نتوما هذا الرولي ما يجيش بزاف حلو، على بالكم علاش؟ باسكو ديجا لا جينواز راهي هو الشوكولا، ولا غاناش بالشوكولا نوار، دونك سي با تري تري سكري. نتوما ولا تحبوا السكر تقدروا تزيدوا لا باتا تارتيني بوينو ولا هذيك الشوكولا. تقدروا تزيدوا ثاني بداخل الجوز، تقدروا ديروا اون موس فاني ولا غاناش وشوكولا بلون. يعني تقدروا ديروها خير مني، احسن مني، باسكو سا ديبون لي مويان ديالكم. انا جي بريفيري فير سامبل، باسكو كل واحد كيفاش يقدر يدير لابوش ديالو لي مويان ديالو. دونك دوكا كلشي غالي، الوغ جي بريفيري ندير اون سول كريم نديرو بها كلش سي تو. مي سينون اللي يقدر يدير اخر يدير احسن. فوالا نروحو نروليوها بالعقل، ابخي نديبلاسيوها لاسيت ديالنا. دونك بوغ ان بيبي دوكا تقدروا ان بيبي وشويه، اللي يحب بيان مويي ان بيبيها مليح. ندير لاموس ديالي ونروحو نديرو الليساج. فوالا ابخي التزيين يبقى اختياري، كل واحد كيفاش يقدر يدير. هنا ولا ما عندكمش هذا تقدروا ديروها افيك اون فورشيت، حاجه سهله. هنا عندي دي زيتوال درتهم بلا باتا سكر، درتهم رابيد برك باش جوست هكا كاسي، ونزيد شويه سكر كلاص من الفوق اي سي بون. دونك دو فاصون في اليوتيوب ديالي تلقاو لا بوش درتها دي لا غولي، درتو بالغوفاني، درت ديجا دي زونسيان روسيت، تلقاو اون جينواز كيما حبيتو. ابخي نبارطاجي لكم، نخلي لكم الرابط تاع الوصفات في لا بار دانفو، وان شاء الله عجبتكم الطريقه والوصفه. على كل حال نقول لكم بون اني، عام سعيد، ونتلاقاو تري بيانتو بور دوطخ روسيت ان شاء الله.